السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. اليوم رايحين نشوفوا طريقة سهلة وبسيطة باش نديروا les plis في الحجابات ولا في les robes تاع برا تاع الخرجة. Voilà، بسم الله نبدأ. هنا جبت القطعة تاعي السفلية بعد ما خيطتها من جناب، درت لها ال surjet. Voilà، هذه هي القطعة تاعي السفلية، هذا هو الحجاب، قطعة سفلية تاع الحجاب تاعي. وهذه القطعة العلوية بعد ما خيطتها وركبت لها les manches ودرت لها القصة. دوك القصة هذه راح نركبها في الجزء السفلي. الجزء السفلي طبعا راح يكون أكبر من الجزء العلوي، العرض تاعو كبير على الجزء العلوي باش هذاك دوكا كي نحكموهم مع بعضهم القماش اللي يبقى لي من الجزء السفلي هو اللي نديرو des plis. Voilà، انا حكمت الجزء السفلي تاعي قسمته على ربعة، عينت الجناب وعينت المنتصف تاع الامام وعينت المنتصف تاع الخلف. نفس الشيء درتو مع القطعة العلوية، قسمتها على ربعة، عينت الجناب وعينت المنتصف تاع الامام ومنتصف تاع الخلف وحكمتهم مع بعضهم، الجنب مع الجنب والمنتصف مع المنتصف. هنا حكمتهم ب les épingles. Voilà، حكمت الجناب مع الجناب والمنتصف مع المنتصف، وهداك القماش اللي يقعد لي كامل راح نديرو des plis. طبعا القماش اللي يقعد راح يكون من الجزء السفلي. شوفوا لي كيفاه، شفتوا القماش هذاك اللي قعد ما يجيش قد قد. شوفوا كيفاه القماش هذاك اللي يقعد لي بعد ما لصقت الجناب مع الجناب ب les épingles، كل منتصف مع المنتصف، يقعد لي جزء من القماش. هذاك الجزء تاع القماش راح نديرو des plis. شوفوا كيف نديرو les plis البنات، راح نديرهم des plis فيهم 1 سنتيم، تقدروا ديروهم فيهم 2 سنتيم كيما تحبوا نتوما. انا هنا راح نديرهم 1 سنتيم. Voilà، شوفوا كيف نطبقهم. هذه هي ال pli تاعي ونحكمها بال épingle. انا البنات راح ندير بين ال pli وال pli 4 سنتيمتر، وانتوما كما تحبوا ديروا l'espace لي بينات les plis تاعكم. انا هنا ما راحش نحسب عيني ميزاني، ولكن انتوما حسبوا باش يجيكم الحساب دقيق. انا والفت على بالي قد 3 سنتيم، على بالي قد ما 4 سنتيم، على بالي قد ما. اللي ما تقدرش تميز بعينيها تحسب خير باش يجيوها كي les plis. Voilà، هنا شوفوا كيفاه دير les plis تاعي، نحكمهم ب les épingles. Voilà، وندير الاجزاء في ربعة. هنا خرجوا لي 4 اجزاء بعد ما حكمت الجناب والمنتصفات. نحكم الجزء الاول وزدت نحكم الجزء الثاني والثالث والرابع، راح يخرجوا لي كامل كيف كيف. هنا بك حاجة البنات، شفتوا في الجناب ما ديروش les plis، خليو 10 سنتيم والساعة بداو ديروا في les plis. الجناب ما يجيش فيهم les plis، خليو 10 سنتيم والساعة بداو ديروا في les plis. Voilà، هنا بعد ما كملت راح نخيط. نخيط القماش تاعي بعد ما درت les plis. انا نخيط وانا نقد بيديا، ما تخليوش les plis يرجعوا لورا، تخليوهمش يتكمشوا، قدوهم بيديكم البنات. Voilà، وهنا نكونو فضينا. وشوفوا كيف خرجت لي la robe تاعي. خرجت شابة ما شاء الله. شوفوا les plis كيف جاو. Voilà، هنا نكونو وصلنا la fin تاع la vidéo. نتمنى تكونوا استفدتي وديتو معلومة جديدة. ما تنساوش ديروا لي j'aime، تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس باش يوصلكم كل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله.